نرقد ونقوم على فاجعه، نلقى الناس الكل في دبي. تلفت نلقى دريم بجنبو روروات. نتلفت من هنا نلقى، سامحني، انت ورده cooking ورده، طفله صغيره، انت شازك لدبي؟ خليتك نتلفت، خليتك نتفرجك في نسمه طيبي. رقدت وقمت لقيتك في دبي واقفة تفرجي في السماء، مشنقه عينك للسماء. علاش ما بعثتيش message قلتي راني ماشي؟ علاش كلكم تخبوا؟ علاش تدرقوا؟ ما فيهمش خير راهو جماعة الانستغرام هذوما، ما فيهمش خير راهو، ما فيهمش خير. أبا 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 أبا، مقوى عقاركم. يا ميمتي يا ميمتي يا ميمتي يا ميمتي، يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. انا تبدا عندي هكا ربع اخبار نخرج نحكيه وانتم اللطف تدرقوا. الاخرى خليتها عندها اكسبو في شو اسمه في صفاقس، تلفت نلقاها واقفة هكا عينها في السماء. لا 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 لا، احنا ضدهم، احنا ضدهم. ليه قصة دوروا عليهم يا شو؟ تدوروا على الناس، علاش تدوروا علي انا؟ دوروا عليهم يا عجبني. شنو هو اصلا l'événement؟ ما فهمتوش. الناس في السماء، تصويرة حنبعل بالدرون ولا شنو تصويرة؟ ما فهمتوش، ما فهمتوش، ما فهمتش شنو l'événement. ما كنت نمشي حتى مش فاهم. كنت نمشي انا هكاك، تستدعاني نجي نهزش عندي من تيسر عندي هكا من حاجات برانديت وماركات، نلبسهم الكل، ما يهمنيش، نلبسهم الكل ونجيك. اما انت حتى يا انا ضده. لا حتى ناوي تعمل انتخابات تترشح، انا باش نقف لك فيها كدريم، انا باش نقف لك فيها، باش تتعلم المرة الجاية نشوفوا انا مؤثر ولا مانيش مؤثر. باش تتعلم المرة الجاية كي تعمل، اول واحد تخمم فيه انا. حما story، اول واحد تخمم فيه. هي خوتي مخفهم في قصان الطيارات، يا خوتي مخفهم في قصان الوتل les influenceurs. يا خوتي يعطونا معاكم، عندي توا 100 سنة نخدم في الانستغرام. يا خوتي مخفهم في قصان الوتله، يا خوتي في قصان ال billet business. باش رخصنا وكهو، قديش رخصنا قسما بالله. لذم لذم من البارح وانا نقول لذم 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 و partie نتاع اللتمي ما عرفتش شنو باش نعمل، خاطر تقول لذم وبعد لتمي، هي اللتمي هذيك انا شنو باش نعمل تو؟ تي انا نغزل من داخل، تي انا في حاله لذم. تي هما اصلا ما استنونيش باش نلذم، هما عملوا سيهم لذم وحدهم غادي غادي. اما اللتمي انا تو شنو نجم نعمل؟ قهروني، تقهرت تقهرت ولا راني هكا زعما مش قاعدين في السماء نتفرج فقط درون يدوروا. ليه؟ ليش عملت لك؟ ليه؟ ليه خلتني نبكي من كل عين سنين؟ ليه؟ ليش عملت لك؟ ليه؟ كدريم عليه؟ تو رئيسنا يعمل لنا زاد درون قيس سعيد، اي ونجي ونقعد ونعملوا عرس سياسي. استدعاني نجيك شميته. اي واحد باش يترشح للرئاسة عنده اي انسان، ما يهمنيش فيك ايديولوجيا، استدعاني نجي، اي انسان مهما كان.